نحكيو على المنتخب التونسي، وين ديما فما كلام، معناها انتم حتى هنا كمحللين ك équipe، معناها فما كلام يتقال على وضعية المنتخب، واكثر كلمة تتقال هي الاصلاح، معناها كيفاش نحاولوا احنا le maximum نخليو المنتخب يتصلح، لكن ساعات الالفاظ تكون مختلفة سواء من المحللين ولا حتى من مدرب بيدو للمنتخب قيس اليعقوبي. نشوفوا شنو المصطلحات واحسن ثلاثة مصطلحات تم اختيارها بالنسبة لتوصيف حاله المنتخب التونسي. باش نعمل لك métaphore، انا تو شفت البلفدير قداش عنده قعد سنوات الله ولا شنو لازم باش تبدل هكا ولا تحفة اراده سياسية ولا دخل الجيش التونسي نحيوه بدل اراده سياسيه، اليوم تتبدل كره القدم التونسيه. chantier كبير لازم يتحل مع البيرو جديد، فهمتي ولا؟ في اختيار اطار فني كفء. كيما حليته هنشير الشعال وغيرها، حللنا هنشير الكورة، لأنه هنشير الكورة اليوم بالحق أدى بنا إلى الخراب. donc يا سيادة الرئيس حل هنشير الكورة. مستمعينا، كان تعتبروا بالطبيعة اللي حاله المنتخب كيما مسبح بالفيدير ابعثوا 1 على 9 سبور، كان تعتبروه chantier كبير ابعثوا لنا 2 على 9 سبور، وكان تعتبروه هنشير تنجموا زاد تبعثوا 3 على 9 سبور، وان شاء الله يا ربي يحل ازمة المنتخب. نحكيو زاد نجيب، شنو باش تبعث انت؟ 1 ولا 2؟ شنو تبع انت؟ تعتبر نجيب المنتخب هو توا مسبح بالفيدير ولا chantier كبير ولا هنشير؟ ولا هنشير. الاختيار الثالث. الاختيار الثالث هنشير، donc هذاك هو المنتخب. ان شاء الله مربوحه نجيب، الجائزة نتاعك تاخذها ان شاء الله لحد الجاي.